اولا اخراج جميع الفصائل المسلحه من المدن والبلاد والمناطق الى هناك ومنعها من التدخل في حياه الناس. ثانيا التي تطال ابناء الشعب الكردي في عفرين وجغرافيتها وبما لهم من تغيير الجغرافي يستهدف الوجود الكردي الوسيل فيها واعاده الحقوق والممتلكات المملوكه الى ثالثا تقديم الجنان وقادة فصائلها إلى محكمة الجنايات والواجبات والفصائل الإدارية. رابعا تشكيل إدارة مدنية للمنطقة من سكان المسؤولين وبحماية الأمم المتحدة وتوفير مستلزمات والإمكانات لعودة الأمن للنازحين منها. إن مجلس الوطني الكردي يتطلع إلى دعمكم في تحقيق هذه المطالب لما يراه بين ذلك سيخفف من معاناة أبناء المنطقة من آثار نكبة الإنسان ومن الجرائم التي تعرضوا لها ويعيد لهم الأمل لما ازداروا من أجله في الحرية والكرامة. 26 آذار 2023 هيئة رئاسة مجلس الوطني الكردي في سوريا. شكرا لكم.